تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انتي بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. وإذا حاجتك بكونيكسيون إليميتي عليك باللايف بوكس. أورانج votre coach numérique. موعد جديد مع اي تيك يبدا توا، وفي الدقائق الجايه باش نحكيو على لي ريزو سوسيو، الانترنت، لي سمارت فون وكل ما عنده علاقه بالتكنولوجيا في تونس والعالم. مرحبا بكم الناس الكل. الرونديفو تاع اي تيك كالعاده يبدا بالعلن. اليوم في اي تيك استعمال التكنولوجيات في التعليم والتكوين. اورانج تونيزي شريك في اللونسمون تاع اول موك واللونسمون تاع برنامج يخص التعليم الرقمي في تونس. جوجل تطلق السيرفيس دومينينغ الجديد نتاعها انبوكس. حلقتنا اليوم تبدا من كملنا المره اللي فاتت من ليفينمون اللي حاضره فيه اورانج تونيزي على لي دو بارتي نتاعو. البارتي الاولانيه كانت في سيزام في البول تكنولوجيك الغزاله وين تم اطلاق اول موك في تونس. نحكي لكم بعد شويه شنو هو الموك. والبارتي الثانيه تخص ليدوكاسيون نيميريك والتعاون بين اورانج تونيزي ووزاره التربيه فيما يخص البروجي هذا. روبورتاج سبيسيال تلقاوه في اي. وين ماشي التكوين والتعليم اليوم؟ اليوم اساليب التكوين قاعده تعرف في تطور كبير بعد ما ساعدتها وسائل التكنولوجيات الحديثه انها تطرح طرق جديده للتعليم كيف لي موك والا ما يسمى بالفرنسي الفورماسيون اون ليني اوفيرت ا توس. موك بكل بساطه هو كور محضر من طرف استاذ ويستلزم طلبه يكونكتيو على بلاتفورم باش يقراو ويصير ايشانج بيناتهم. الطلبه والاستاذ ماهوش ملزمين انهم يكونوا موجودين في نفس البقعه. نهار الخميس تم اطلاق اول موك في تونس في اطار كونفرنس انعقدت في اللوكال نتاع الجامعه الخاصه سيزام. تم اطلاق الموك فوفلو. فوفلو هي فورماسيون اوفيرت فرونسي لانغ اترونجير موجه للطلبه التوانسه. الفورماسيون غراتويت ومدعمه من طرف مجموعه من الشركات والمؤسسات ابرزها الفونداسيون اورانج. خدمه تجي في اطار النشاط الاجتماعي اللي تقوم به اورانج في تونس. Orange est très très heureux de porter ce magnifique projet de MOOC français, langue étrangère, qui nous semble très novateur et très emblématique de l'engagement d'Orange Tunisie au sein de la société tunisienne et puis pour l'enseignement supérieur, pour les étudiants et à travers finalement l'innovation. C'est un MOOC qui est en deux grandes sessions. L'une est en train de commencer et va se terminer en décembre. L'autre, ce sera de janvier à mars, avec des grandes séquences qui touchent aux grands thèmes finalement qui peuvent concerner les disciplines étudiées par les jeunes tunisiens et qui permet justement de se sentir plus à l'aise dans la langue qui est aujourd'hui dominante dans l'enseignement supérieur tunisien, qui est le français. مجموعة كبيرة ياسر من الشخصيات كانت حاضرة في الكونفرنس كيف وزير التشغيل والتكوين المهني ديدي شارفي ديريكتور جينيرال نتاع اورانج تونيزي ومجموعة من مسؤولي اورانج جروب واورانج فونداسيون مديري جامعات تونسية ومسؤول من وزارة التعليم العالي والبحث العلمي وتكنولوجيات المعلومة والاتصال. En réalité وجود وزارة التعليم العالي والبحث العلمي وتكنولوجيا المعلومات والاتصال c'est que justement les MOOC sont à la croisée des chemins entre l'enseignement supérieur ou l'enseignement et les technologies de l'information et de la communication puisque c'est utiliser l'éthique pour l'enseignement. الجزء الثاني من صبحية الخميس كانت في وزارة التربية وتم تخصيصه لمشروع واحد آخر يخص التربية الرقمية في المدارس. هو مشروع من خلاله أورانج تونيزي تعطي فرصة للتلامذة في مدارس أنهم يستعملوا تكنولوجيات الاتصال باش يقراوا. الاتفاقية تم إمضائها بحضور وزير التربية وفيها في مرحلة أولى باش يتم تزويد 26 مدرسة في مناطق ريفية ونائية بدكيت إدوكاتيف. هما عبارة على دي سيرفور راسبيري بي و50 تابلت وفيديو بروجيكتور. في السيرفور هذا
هذايا باش يتحط المحتوى اللي باش يقراو به التلامذة، كيف مثلا الموسوعة ويكيبيديا والا الدروس اللي باش يحضروها المعلمين ويحطوها على السيرفر هذايا. الميزة باهية بالنسبة للكيت هذايا هو انه ما يستحقش ربط على الانترنت، وانه اورانج تونيزي باش تتولى مهمة تكوين المعلمين على استخدام الكيت هذوما باش يحطوا البرامج نتاعهم ودروسهم ويسهلوا المهمة للتلامذة باش يقراو. وقعنا اليوم اتفاقية شراكة مع شركة أورانج تونس ووقفية أورانج العالمية في إطار مسؤولية هذه الشركة، مسؤوليتها الاجتماعية، وفي إطار أيضا مواكبة وزارة التربية لمنطقة الثورة الرقمية ومحاولتها نشر الثقافة الرقمية وتوسيع دائرة التعلم الرقمي والتعلم الإلكتروني. المشروع هذا يجي في مرحلة أولى تجريبية باش تتواصل حتى لآخر السنة الدراسية هذه، بعدها باش يتم تقييمها قبل ما تدخل في مرحلة ثانية وتخلط لمناطق أخرى. إذا بقيت الريكاب نتاع أهم أخبار التكنولوجيا المدة اللي فاتت وقفة مع تيك نيوز. جوجل أطلقت أبليكاسيون جديدة تخص الميلينج اسمها إنبوكس. إنبوكس هي مشروع خدم عليه الفريق نتاع جيميل، لكن ردوا بالكم راهو ماهوش جيميل، ولو انه خذا بعض الخاصيات من السيرفيس دو ميلينج نتاع جوجل. الابليكاسيون هذه اللي باش نلقاوها كسيت ويب والا ابليكاسيون على اي او اس واندرويد تسمح بالتعامل الذكي مع الزيميل، كيف مثلا ترتيب الرسائل الالكترونيه حسب النوعيه، انك مثلا تلقى كل الرسائل اللي تخص لي زاشا نتاعك والا لي فاكتور اللي تخلصهم فيها انترنت تلقاهم كلهم في ريبرتوار واحد، والا مثلا زاد لي زيميل اللي فيهم اولويه كبيره كيف تسكر الطياره والا اذا كان عندك كونفرنس والا اجتماع قريب. الابليكاسيون ديسپونيبل سوز انفيتاسيون، وباش تحصلوا عليها بسرعه جوجل حطت الادريس inbox@google.com. LG قررت انها تطلق رسميا ال LG G Watch R بعد ما كشفتها من اسابيع قليله في الليفا في برلين. ال LG G Watch R دخلت في اول شهر نوفمبر لايطاليا وفرنسا واسبانيا والانجلتير في انتظار انها دخلت المناطق اخرى كيف استراليا في نفس الشهر. ال LG G Watch R هي المنقله المدوره نتاع LG، الاكران تاعها كبره 1.3 بوز، الريزوليسيون تاعو 320 x 320 بيكسل، فيها ان بروسيسور كوالكوم سناب دراجون 400 كادونسي à 1.2 جيجا هرتز، 512 جيجا دو رام و 4 جيجا دو ستوكاج. هايتك بالنسبة لي اليوم وفيت، شكرا لكم على حسن المتابعة. نتقابلوا معكم إن شاء الله الجمعة الجاية مع أخبار جديدة. راهي الأخبار تتبدل وتتحرك كل دقيقة وكل ساعة بالنسبة للتكنولوجيا، ونحن نجيب لكم أهم الأخبار كل أربعة وسبت مع 9 غير ربع في آيتك. تحية محمد علي السويسي، نلقاو توا دقيقة أورانج. بون ويكاند في الأمان. اليوم نقدموا لكم لو بورتاي موبيل foot.orange.tn اللي تنجموا تدخلوا له مجانا من فو نيميرو أورانج. في البورتاي موبيل foot.orange.tn تلقاو آخر أخبار الكرة التونسية والعالمية، آخر أخبار لي كوب دافريك أورانج، لي لايف ماتش اللي تنجم تتبع بيه لحظة بلحظة ليفولوسيون تاع الماتش. زادا تلقاو توت لي انترفيو تاع لي زابري ماتش اون اكسكلوزيفيتي وبالوقت. وما تنساوش زادا اللي تنجموا تيليشارجيو لي سونري et لي فون ديكران تاع ليكيب نتاعكم وجواراتكم. لأكثر معلومات على العروض فيكس موبيل وانترنت www.orange.tn. تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انتي بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. وإذا حاجتك بكونيكسيون إليميتي عليك باللايف بوكس. أورانج، votre coach.